اجيت من الزيارة. شلون؟ بويوي ماذا لو هبت باشمك، ماذا لو هبت باشم، ماذا لو. هذا شنو ما ذلوه؟ يا قال لك ما ذلوني. 3 ساعات امشي واريد لي سيارة ماكو، رجلي ورمن. ماكو سيارة ترى للبصره؟ ماكو. ما خابرتيني. عندك سيارة؟ دا اجي يمك انا 5 ساعات هم ماكو سيارة، قلنا نرجع سوا. ذاك عبالي تقول لي سيارة عندي واجيبك. لا والله هم عندي السياره، حالي من حالك. شو حظي. شنو شايل طقيني انت خوب هسه. اي اطقك. شنو شايل محبتك شيلة القرآن. لو متكلم صاير. بن ممكن هم. إيه. شنو شايل محبتك شيلة القرآن، بس قلبك طلع سلوان موميكا. يا هو سلمان مو مش اسمه. وجهي. منين جبت هذا؟ ماكو، ما جبته. إيه، منين؟ ها شنو شبهتني؟ زرت واندعيت، لو شايفه شنو قلت؟ ايش قلت والله؟ قضيت الشباك، قلت له اول مرة اطلب طلب. رحت الشباك. اول مرة قلت له اطلب طلب. إيش توقع قلت؟ ازدحام وطبق. إيش قلت؟ قلت كون إيه؟ بنات خالك يتزوجن عمود ما اخذ وحده. من رصاصة رصك عبالي تقولي خلي امي.